ياسين، ياسين قاعد احاكيك. خير امريني. ما دريت صار اليوم؟ صار. اخوي عادل يقول نجيبه جايبه واحده زايرتها هني البيت. خير؟ البيت ما هي ولا شنو؟ ايه قصدك البنيه اللي جت اليوم؟ يعني انت تدري عنها؟ ايه ادري. ليش ما قلت لي؟ ليش ما علمتني؟ ايش فيها يعني؟ واحده تزور اهلها، ليش اعلمك؟ وانت عادي عندك؟ عادي عندك الموضوع، الناس داشه طالعه، عاجبينك هالاشكال. يا بنت الحلال ايش فيك؟ قاضبه علينا هالاشكال وهالاشكال. ليش يعني هالاشكال مو بشر؟ ايه بس اسكت، واللي يرحم والديك. اسكت، انا ما ادري انت متى بترتقي، ما ادري متى بتتسنع، ولا على بانهم فقاره نفسك قاعد دافع عنهم صاير لي محامي. ظاهر عمرك ما راح تستوعب انت ماخذ بنت منه، بس ما عليه. لا انا اعرف وادري ومستوعب، بس انت اللي ما رضيت تستوعبين ولا رضيت تنسين، بس قاعده تعايرين الناس. ايش فيك؟ ايش سالفتك انت؟ انا اقول نام. نام، نوم الظالم عباده. اسمع شخيرك احسن ما اسمع كلامك. إيه بنام احسن. انام عساني انام ما اقوم ان شاء الله. بعد عشوي يا الله.